مو سجلتي كل شيء لازمنا سوسن؟ بقي 10 دقايق للخسوف. ها ليكو رح يبلش، وهي العالم كلها منجمعة بالشارع وجاهزة. بصراحة ما عرفت شو بدي سجل لسجل، يعني لازمنا 1000 شيء، مستحيل يوسعوا على شقفة ورقة. خليني اروح اجيب ورقة تانية. ولك ما بنلحق سوسن، ما بنلحق، الخسوف ما حيطول كم دقيقة، دوبنا نتمنى كم أمنية يعني. ليكي سوسن، ليكي العالم كيف كلها بالشارع مشان تتفرج على الخسوف سوا بكل محبة وتآخي وسلام. انت غبي شي؟ مو شايف الارجيلة حرقة؟ شيل انفخ الراس، شيل. حاضر اخي، بننفخ بننفخ، بس انت روق ووطي صوتك واحكي مثل الخلق يعني، الله يوفقك. ولك بحكي مثل الخلق لتعرف تشتغل شغلك، ولا بدك اقوم اعلمك كيف تشتغل كمان؟ اخي انا هي الشغلة والله مو شغلتي، انا بشتغل هي الشغلة حتى طعمي اولادي، اذا مو عاجبتك روح على غير قهوة. العمى على هالبلد ما ضل فيها غير النشح والزعران. قلت لي طعمي اولادها وما لقيت تشتغل غير صبي نارا. كنت افتح بسطة مثل مني وشوف انا مع احلاني وشو مروق وعين الله. لك يا كلب، والله لعن شرفك يا كلب، كملت لك ما تلعب هون؟ مالك بيت يحويك؟ مالك اب يربيك؟ ولك عود، ابوه طلع من البيت من سنتين وما رجع، بعدين ما عرفت تتقاوى غير على شقفة ولد. انت اللي بدك تربي. مين وعده بدي اربيني؟ ليكون انت. والله بربيك وبربي هالحاره الوسخة فيك كمان. ما عجبتك الحارة؟ روح بس بغير حارة، ناقصنا هيك شكلات يا. انت ضب لسانك وخليك بخرطومك بهالزباين الوسخة اللي مثل حكايتك. لا يا واطي، الظاهر الليلة ما حتمضى على خير يا جماعة، بدكم تربايه اثنيناتكم. ها؟ هوب هوب هوب، ولك يا جماعة شو بكم؟ هدونا، منضل جيران واولاد حارة وحده، بعدين ما لقيتوا تتخانقوا الا اليوم. ليش شو في اليوم؟ اليوم خسوف القمر، لأول مرة من 10 سنين رح يختفي القمر بشكل كامل. رح يختفي؟ حتى القمر طفش من هالبلد. ولكن رح يغيب كم دقيقة، خسوف يعني. ومثل ما بتعرفوا بيقولوا إنه وقت الخسوف بتنفتح أبواب السماء وبنقدر ندعي ونتمنى. وليكني أنا وسوسن سجلنا ورقة بالأمور اللي لازمتنا مشان ندعي. شفتي كيف انبسطوا وقت ذكرتهم بالخسوف؟ عم يضحكوا عليك عدنان. قلت لي مجهزين ورقة؟ يعني هلا وقت الخسوف أطلب وأتمنى؟ ايه جار، بس حسوب حسابك الخسوف ما حيطول كم دقيقة، فيعني من هلا قرر أمنياتك الضرورية بس. مثلا ليك نحن شو كاتبين هون؟ يعني هذا الخسوف الكسوف تبعك رح يخلصني من نومة الشوارع تبعي؟ رح يرجع لي بيتي اللي راح بالقصف؟ ودخلك هذا الخسوف بدبر لي شغلة اشتغلها بدل ما تضيع صلبطة على العالم وخناقات بالشوارع. طب بيطالع لي فيزا مشان اسافر واخلص من قصة الارجيلة هي. انت على اساس يعني اذا طلعت لبرا حتعزف بيانو؟ ما حيشغلوك بالأراجيل، اصلا تعال هون شو بدها شغلة الأراجيل؟ حط نارة من فوق، الجحش بيشتغلها. لك دبر لسانك ولا حيوان القرايع، والله لا طفي الجبرة براسك. ها خلاص فرعتوا راسي انت ويا، خلونا نعرف نشرب هلا. لك انت ما راح اخلص من الطابة تبعك، انت بدي اجي اشقك انت وطابتك، وين ابوك يجي يشيلك بقى؟ حرام عليك. ولا ولد بيكسر لي الحارة يعني؟ حارة اللي خلفوك على اساس، قوم روح على حارتك. هلا انت اسكت وخليك عم تظبط لي الراس تبعك. والله البصة الأخيرة. الله يخلصنا من هالعيشة يا حجي، ما عاد حدا متحمل حدا بهالبلد، من الفقر والتعتير ذابح الكل من جوا. ايه والله يا سوسن، الناس مو طايقة بعضها. قلت قصة هالخسوف حقيقية؟ يعني معقول يتحقق شيء من أمنياتنا؟ حبيبتي نحن ايش خسرانين؟ بنتمنى وبندعي، هو مرة كل كام سنة ليكو حبيبتي، ليكو بلش. ياه يا حجي، سبحانك يا رب، شو حلو منظر الخسوف. تمنيت كل شيء تقريبا. سوسن، ليش عم تطلعي لتحت؟ ما تمنيتي شيء؟ تمنيت حجي، تمنيت. شو تمنيتي؟ وعلى شو عم تطلعي حبيبتي؟ تمنيت يبقى الخسوف وبس يروح، ما يطول ليرجع يجي. يبقى الخسوف؟ شو بدك بالخسوف نفسه؟ لازم تتمني حياة أفضل حجي حياة أفضل بهيك بلد مستحيلة، بس الخسوف عطى العالم لمدة دقيقة شغلة نسيانينا من زمان، عطاهم أمل. عدنان طلع عليهم. ايه والله. قلتك أمل على الفاضي؟ ما في شيء اسمه أمل على الفاضي، هو أمل على المليان عدنان. الأمل بيضل أمل، ولولا ما في حياة. إيه شو حلو حكيك يا سوسن، ما في أحلى من الأمل. خلص الخسوف كله تقريبا، بس حاسس جواتي شخص جديد مليان أمل وهدوء وسعادة ولك نازل أمسح فيك الحارة يا سعدان يا واطي. ولك اتركه ولد، إيش ما كنت في عمره يا مخرف. ولك أنا مخرف؟ يا أزعر يا وسخ الحارة، أنت عامل لي فيها معلم وجاي أربيك لا تتحرك. لكن زين ناطرك، بركي بمسح راس الأرجيلة في راسك أحسن من هالحمار اللي بعد يعرف يظبط لي إياها. لا يا واطي لا، الظاهر لازم دوقك الملعب حتى تتربى أنت. لكن اسكت واشتغل، اسكت واشتغل شغلك. بعد من وشي أنت، هات الطابة لهون، هاتها. إيه بس ما عاد حدا طايق حدا. اعمل لي راس ثاني، اعمل لي راس ثاني. لك 10 سنين كتير، لا تتأخر علينا. صعبة العيشة بلا أمل، صعبة. كل الأولاد أنت كمان قوم على حارتك، هي حارتي. أخي هدول هدول شرابات قدامك، هات بشتريهم أنا كلهم، هاتهم.